اهلا بيكم. النهارده هنتعلم مع بعض غرزة الصدفة، بالانجليزي اسمها شيل ستيتش، اختصارها SHST، ورمزها في الباترون موجود على الشاشة. غرزة الصدفة زي ما احنا شايفين هنا هي عبارة عن 5 غرز نص عمود، مش شرط طبعا 5 بس من 3 ل5 او اكتر. غرز النص عمود دي كاملة، بدايتها كلها في غرزة واحدة بس، يعني قاعدتها غرزة واحدة بنعمل فيها غرز العمود بلفة كلها في نفس الغرزة زي كده. نبدأ مع بعض. هنعمل عندنا هنا دي سلسلة من الغرز، هنبدأ هنعدي واحدة ونبدأ نعمل في التانية غرزة حشو. غرزة الحشو دي بداية للشل أو الصدفة، بتخليها مفتوحة كده زي ما احنا شايفين، واخدة الشكل بتاع الصدفة، بتمسكها من أولها وبتمسكها من آخرها. عملنا غرزة الحشو، هنعدي 1 2 وندخل في التالتة، لفينا لفة لان احنا هنعمل عمود بلفة. ادي اول عمود، التاني، التالت، في نفس الحلقة في نفس الغرزة ما غيرناش. 4 5 ادي الغرزة اللي احنا عملنا فيها ال5 عواميد بتوعنا. هنعدي 1 2 ونيجي هنا نعمل غرزة حشو، ودي كانت اول، وكده عملنا اول واحدة اول غرزة من الصدفة. دي نهاية الصدفة دي، وممكن كمان تبقى بداية التانية اللي بعدها. يعني هنيجي هنا دي اللي عملنا فيها الحشو، نعد 1 2 نيجي في التالتة نلف وندخل نعمل اول عمود 2 3 في نفس الغرزة 4 5. تمام، دي الغرزة اللي احنا عملنا فيها ال5 عواميد. هنعدي 1 2 ندخل هنا في التالتة دي. تمام، نبدأ السطر اللي بعد كده نعمله بلون تاني. عايزين نعملهم متبادلين، يعني صدفة زي كده زي دي تبقى متبادلة. فهنعمل ايه؟ نجيب اللون ده نوصله كده، نعدي من اللون القديم الأول، نعمل غرزة حشو ونعمل سلسلتين علشان يقربونا من النص بتاع الصدفة دي، فنعرف ندخل في الغرزة اللي في النص هنا، في نصها بالظبط نص الصدفة، ونعمل غرزة حشو اللي هي بداية الصدفة الجديدة. هلف، هاجي عند غرزة الحشو اللي ما بين الصدفتين، وتكون هي دي القاعدة او المكان اللي هعمل فيه الصدفة الجديدة. يعني هدخل هنا هعمل اول عمود. تمام، احنا واخدين بالنا اهو ما بين ادي الصدفة الاولانية دي الصدفة التانية، الاتنين اهم في النص هنا ما بينهم. هعمل العمود التاني 3 4 5. تمام،
اعمل بقى غرزة الحشو التثبيت بتاع الصدفة دي او اللي هتدينا الكيرف بتاعها في نص الصدفة التانية اهو. ادي نص، دخلنا عملنا غرزة حشو، ده كده عملنا الصدفة التالتة في النص ما بين الصدفتين دول. ممكن كمان نشوف نعمل غرزة الصدفة دي بطريقة تانية مش مختلفة كتير، بس في فرق بسيط، ان احنا مش هنعمل لها غرزة حشو تثبتها وتفردها، لا احنا هنخليها واقفة شوية. ازاي؟ هنعمل 3 سلاسل اللي هما ارتفاع غرزة العمود اللي في الصدفة. هسيب هنا 1 2. احنا ليه بنسيب غرزتين هنا في الاول وغرزتين في الاخر؟ لان انا عندي بعمل 5 عواميد في الغرزة دي، فما يعادلهم هنا 5 عشان يبقى عندي 5 تحت، ولما اعمل السطر اللي فوق يبقى فيه 5 غرز كمان. هنشوف تاني دلوقتي. ادي 1 2 ودي التالتة. تمام. اتنين 3 قصدي 4 5. تمام. وعدينا 2. مش هعمل بقى غرزة حشو، لا انا هسيبها كده واعمل العمود هنا. بدخل في نفس المكان واعمل العمود الثالث، الرابع اهو في نفس المكان، الخامس. تمام. هسيب 1 2 واجي على تالت واحدة اعمل فيها العمود 2 3 4 5. اقول 1 2 اعمل عمود هنا، في كمان غرزة زيادة نعمل فيها عمود كده عشان يبقى السطر كامل. تمام. تمام. هنا هي بس مرتفعة، مش مشدودة او مش واخدة الكيرف ده كده زي ما عملنا في الصدفة اللي فاتت. كمان ممكن نقول ان احنا الصدفة مش لازم نعملها ال5 عواميد كده، احنا ممكن نعملها ازاي؟ عمودين وما بينهم غرزة سلسلة وعمودين تانيين كده بالشكل ده، في غرزة سلسلة في النص ما بين العمودين الاولانيين والعمودين التانيين. دي ممكن نستخدمها بطريقة تانية، ان احنا لما نيجي نعمل السلسلة بدل ما بندخل هنا ندخل في الفراغ ده، بدل ما بندخل في الغرزة اللي في النص دي هندخل في الفراغ بتاع غرزة السلسلة اللي عملناها في النص. كده احنا نبقى عرفنا غرزة الصدفة. وشكرا.